يعني لا نكون متفائلين كثيرا، لأن المؤثر غالبا يأتي من خارج الجامعة. ويأتي التأثير أيضا السياسي، يعني نتجاهل أن هناك تأثير سياسي غير التأثير الديني أو التأثير الاجتماعي أو التأثير الثقافي. وأن تعرف الخطوات التي مر بها التعليم، مع أن التعليم فضيلة ولا يختلف عليه اثنان كما يقال، لكن وجد من يقف في وجه التعليم، ووجد من يمنع التعليم، ووجد من يحرم التعليم. وعندنا نصوص حتى الذكور الرجال أو الأبناء كان يحرم تعليمهم أو يقلل من قيمته. إذا تحدثنا عن هذا الجانب فالحديث سيكون مختلفا.